عليكم. غنشوفوا ان شاء الله في هذا la vidéo بعض الاثمنه ديال des objectifs ديال سوني. غنبداو ان شاء الله باول objectif اللي هو ال 35 f 1.8. هاد l'objectif stabilisé image، focus ديالو مزيان، الفتحة ديال العدسة ديالو 1.8. بالنسبة هو راه objectif 1.8، كيدخل الضو مزيان، في ال focus ديالو سريع. الثمن ديال 35 ملم سوني هو 2700 درهم. Crop frame APS-C sensor. بالنسبة لل objectif الثاني اللي هو ال 20 ملم 2.8، 2.8 version 3 ديال تامرون. الثمن ديال هذا l'objectif، الثمن ديالو هو 3700. هذا 2 f 2 8، كيدخل الضو مزيان 2 8. بالنسبة للناس بغيت تصور بالليل، تصور الخلفية تكون فيها ال flou، qualité مزيانه و sharp في l'image ديالو. هذا 20 ملم 2.8، كيخدم مع ال full frame وال crop، هو اصل ال full frame. الثمن ديال هذا l'objectif 3700. Focus ديالو واعر، 20 ملم راه wide، qualité ديالو زوينه. الثمن ديالو 3700، كيخدم مع كاع les objectifs، les boîtiers ديال سوني. L'objectif الثالث اللي هو l'objectif 28 70، واحد العبار اللي هو عملي بين 28 حتى 70. L'ouverture ديالو f 3 5، stabilisé image ديالو، qualité ديالو مزيانه. 28 حتى 70، objectif full frame. بالنسبة للثمن ديالو 2700 درهم. L'état ديالو راه جديد في l'état ديالو كيف ما كتشوفوا، ها l'état ديال l'objectif. اي حاجة كتلقاو عندنا راه غتلقاو ان شاء الله l'état ديالها مزيانه. مرحبا بكم. هذا 2700، كيخدم مع les full frame وكيخدم مع ال crop frame. ال qualité ديالو ولا في ال focus كيف كتشوفوا ولا في ال zoom واعره، حتى ال design ديالو راه زوين. الثمن ديالو 2700 درهم. بالنسبة l'objectif الثالث اللي غنمشيو له ان شاء الله اللي هو ال 55 210. الناس كيبغيو objectif ديال ال zoom، هذا APS-C sensor، crop frame. الثمن ديالو 1700، فيه focus مزيان، ال zoom من 55 حتى 110 210. L'ouverture ديالو f 3 5 5، stabilisé image ديالو، qualité ديالو مزيانه. الثمن ديالو، هذا كيصالح الناس كيصوروا على برا، الناس كيصوروا des portraits. الثمن ديالو 1700 درهم. بالنسبة للناس اللي عندهم les Micro 4 3، راه كاين هاد السوني، كاين هاد 30 ملم un 4، هذا ديال Lumix. الناس اللي عندهم G7، GH5، G6، الناس اللي عندهم الميكرو 4 3، الثمن ديالو راه حاليا كاين ب 2000 و 2700 درهم. مرحبا بكم ان شاء الله، راه كاين اللي بغا يتواصل معنا. بالنسبة الناس اللي بغاو سوني 6400، حتى هي راه كاينه، كاميرا واعرة فيها 120 full HD ب 120 frame، ال full HD 120، 4K ب 30 frame، فيها 16 50، هذه ب 9200 درهم. L'état ديالها كما كتشوفوا l'état جديده. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، كاين اثمنه مزيانه. بالنسبة la livraison، فين ما كنتي يقدر يوصلك ال produit حتى لعندك ان شاء الله. بالنسبة للتوصيل عندنا في المغرب كامل. المحل ديالنا في قنيطره، شارع رشيد رضا، في la Villotte. النمرة ديالنا ديما تنخليو لكم في ال description. اثمنه مزيانه وراه كاين ال garantie 90 يوم من اي حاجة خديتوها. توصيل عندنا في المغرب كامل. Commander ال matériel اللي بغيتو ولا دوز عندنا تاخذ باحسن ثمن ان شاء الله. مرحبا.